وصفتنا لنهار اليوم مملحة معمرة بالبنة، سهلة تمتم تحضروها، اللي هي هاد les mini cakes salés باش تجوزوا بهم شريبتكم. نجوزو لطريقة التحضير. نحتاجو بيضة مع une boîte تاع ال fromage régime، نخلطهم وراح نعبر بنفس الباطة. درت باطة غير ربع تاع الزيت، مغرفة صغيرة تاع الملح، مغرفة صغيرة تاع la moutarde وفلفل كحل، نخلطهم مليح. استعملت فرينة ماما la T55 اللي تخلي لي كامل مخبوزاتي اخفاف كي الريشة وديما ناجحة. خديت عبار ونص تاع الفرينة مع مغرفه صغيرة تاع la levure chimique، خلطهم. نقول لكم واش نحب نحط لداخل، اللي يولي اختياري على كل واحد. حطيت ال maïs، طرشي الاحمر، pâté de volaille، cheddar en cubes، ودرت تاني توم مجفف مع les herbes de Provence. خلطهم وعمرت les mini cakes ديالي، طيبتهم على 180 درجة à chaleur tournante مدة 15 دقيقة، والريحة دارت حالة. جاو يشهيو، خفاف بنان، تجوزوا بهم شريبة ولا مع une salade، تقدروا حتى تحضروهم وتقدموهم لضيافكم tellement شابين، راح يحمروا لكم وجهكم، وتانيت رايحين نقصوا من البوراك والقليان. ننصحكم تجربوا الوصفة، على بالي رايحين تعتمدوها. ما بقى لي غير نقول لكم à d'autres recettes ان شاء الله. سلام.